أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
الشمس والقمر والسماء turun bal. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات
فبأي فبأي آلاء ربكما تكذبان رب مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجواب فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان
صدقت